هيا مع محمد، هيا محمد. وين صحيبك قلت تاع كندا نبعثوها له. ها هذوك تشوف طرز من بعد السمانه الجاية تشوف طرز. ها يمشي هاي. انا فيا. هاني جاي يا حما. مرحبا هاي. وين هو؟ روح روحوا له منا. هاي. وين ناصب وين؟ هادو انا ولي calculatrice، روح تشوف بالعقل بالعقل. شو هنا شوف قال لك هذه واش 50000 كاين l'affaire؟ عندك 50000 scientifique عندي. scientifique. هاي l'affaire اخدم بها عادل. شوف ها Japon حاجة ملاحة. غلطه لا غلطه لا كواسر وجوارح. مع محمد غلطه لا غلطه لا. حليوه هو صعيبي انا، ها حليوه انا حليوه منه محمد حليوه، وحليوه هو صعيبي حليوه. وش حكاية هذه تاع تقرايه؟ تقرايه تقرايه اللي حاب يقرا يجي عندي. هذه تقرايه. شوف يجي لهنا. هذه تقرايه تسيام تبيام، يعني كلش صحيح. كلش صحيح. الديوان عادل وهنا، الديوان عادل وهنا. انا فرح بلا هنا. هيا هيا عادل. كب اخويا باطل ببلاش. باطل يا مواطن. باطل. محمد وحليوه باطل. باطل. وين حليوه؟ هذا حليوه. امشي امشي هاي. انا في الرحبه انا هاي. واو شير يسكت هاكا. وين اميرو؟ كي بعيد هذاك. قلق هيا علي خلينا منه. c'est bon هاي. لا معاك احكي معاك. c'est bon امشي برك. قلت لك. تقول جاي عجاله هنايا راح. اروح لي منه. هاي مرحبا اخويا الاولاد لهنا مع عادل. رمضان قطعات الدار رمضان. راح هاي. كاين كلش. شفت العباد كيفاش يعملوها توسويسه. واش عندك يا حبيبي لهنا؟ هنا شوف عند صالح خويا عنده غير هاي شراب غلطه digital. واش شراب نقول لك واحد. غلطه لا غلطه لا. واش هذا طابلات؟ واش هذا طابلات؟ حل حل هكا تلقى كلش لهنا. لا تلقى وش بيك انت؟ شو كيش الدورة؟ تشوف تلقى كلش. انت اسمع تاع البلاد هكا نعملوها. هي هيا خويا انا في نص الرحبه اخويا باش يقول كاين. راسي تشوف شاكر. يا شاكر. راسي تشوف شاكر. شوف كاميرنا هنا التليفونات اخويا. خويا لا عندنا غير الممو ما عندناش. جاو شاكر كيف كيف ما كانش ما تلقاهاش. بلا garantie قال. بلا garantie بلا garantie. ربي يعاونك باينة. ودي خبزتنا احنا باب وليده. صح. ربي يعينك. وحمدين ربي سبحانه وتعالى. الحمد لله. لا ولا نهار انا نعقبك في الجزيرة في البين سبور. لا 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 هي بدك نعقبك في البين سبور غير النهار. انا في نص ولاد عنابه اخي la place d'Armes. هيا قاعد في الرحبه في المدينة. هيا في الرحبه يا خويا. تلقى كلش لهنا. كلش شتي كلش. قش قطعات ومن راك تشوف لهنا لاكوس يحبوا لاكوس فهمني برك. الشبيبة تحط يموتوا على لاكوس او يعض عندك او يعض عم السيد. شباب شبيبة الله يبارك. هاي هاي روح هاي هاي يا خويا زيد ندورو. بارفان كاين بارفان. شايل الكروسه لهنا كاين محجوبة. السلام عليكم خويا العزيز. هاي لهنا هاو البارفان، هاو البارفان اللي تحبوا انت. هاو البارفان. ها الاخوة لهنا ما شاء الله. ها شوف شفت لي ماركة. كاين كاين مليحة. هاي ما شاء الله كاين هي المحجوبه. لا لا امشي امشي تلقى كلش. تجوع تلقى لهنا الماكلة. هاي هاي يا خويا. ها راه كسكروتات. هاي وحيد بزاف كعبه واحدة. ها وحيد لهنا. المغرب ديما رايح عندك حلات عندك ما عندكش توكل. عندك وما عندكش توكل. شوف هاي نعت المعشوبه. نعم جيبها جيبها. هاي هاي شو لا بون لا بون. هاي روح هاي زيد. تاع ناس زمان واحد. من باريس. خويا كاين كلش لهنا. les palladiums تليفونات لهنا. مرحبا بكم مرحبا بكم. الاولاد يشوفوكم اخواتكم في الخارج. هيا تحبوا تقولوا حاجة؟ هيا هيا courage قولها. هاي. شكري صحيبي هو هذا شكري صحيبي صورني شكري. هاي يا اخي هاك تشوف الاولاد normal يصوروا. هاي تلقى هاك تشوف لهنا العيون، هاك تشوف كلش كلهم هنا les mélangeurs غير المركه شوف. كان خيورات ربي كلش في كرطينا خويا، كاين كلش عندنا حنا. صبابط كلاسيك، قيطاره، كلش كاين. هاك تشوف اولاد déodorant كاع. غلطه لا المناظر اللي هنا. شوف شوف بالعقل، هاي شوف من هاك تشوف هاك الطابلات الفراخ. شوف يا خويا اجبد اجبد اجبد. انا ادخل داخل وين خير، ادخل لازم تدخل داخل. هيا قاعدة تاع البلاد لهناك تشوفها. تحب الطونداز، في كلش حتى الحفافه سوايع. ها كلش. الطونداز هنا شحال وحده كيما هذه خويا؟ هذيك 160 فيها الشعر والخشم. فيها الشعر ولا الخشم؟ تاع كلش تبدل تبدل واحد. كاين بركة لاباس ولد حمدي. هات ال produit تاعك اخويا، صوروا تاع البلاد. شوف اسمها جماعة السلسقه اخويا. هذا ولد حومتنا قدام هذا في الحومه. شوف الاولاد اخويا. هيا اخويا كبر معنا. شوف لهنا دخلت جيلات بلاديوم لهنا الاولاد. راك تشوف شحال هذا عطاوك هذا؟ هاي سموه 70 حلاله وقصبه 70. غوله تشوف غول الرحبة تاع الزوالي حبيبي براده يا اخي بلاش الدولة كلش ببلاش. اي بلوتوث لهنا كاسكات. واش قلت في الكوكا؟ حتى الكوكا تبيعوها لهنا؟ لا الصابون راك تشوف الجيلات. ارواح ارواح. قداه الوحدة دي؟ لا عفوا اوصل حتى ل 12000 في الرحبه ب 20000. ها بلاش. راك تشوف الاولاد لهنا. هاي déodorant كلش. كلش صابون كلش. السناسل يمشي يمشي فكرة الناس. راه شوف هاو السلسلة السناسل هنا الفضة فضة. راه باباك عايشك اخويا. السلعة راهي معروضة للبيع، لا امبو لا والو والو. امشي شوف بدا حره. فضة فضة بالسيقل تدفع حتى الاسم هذه. فضة فضة. شوف طليان طليان. شوف فرصة ايطاليا. روح شوف السلاوي لهنا. روح الاولاد لهنا واش كاين هنا؟ لوزي. انت اللوزي، انت هو اللوزي يا سروال بناني كما يقولوا. لك تشوف ربي يجيب لك قسم ان شاء الله. هيا عاد هيا شوف لهنا les parkas سراول. هذا هنا هاك تشوف. ها خونا ها يا رضا اي كريفي كعبه واحدة كعبه statue غلطه. لا شوف الممو هي تمارس هذيك. شوف الاولاد. ها اخويا كاين السلعة جديدة باينة خلاص. هذاك يجيب لك حاجة، يجيب لك كوديوس هذا كاين كلش هنا. يجيب لك حاجة من كان. شوف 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 تاع خدمة هذا. قداه هذا عطاوك؟ 200 بلاش، اقل من حانوت. حتى تاع الخدمة كاينه بالك. كاين كلش الحجار يا الحجار حتى يخرجوا كلش تاع الخدمة. زيتونه. ايه شوف شوف واحدة هذه. الاولاد اعطوني 80000 80 برك اخويا. وتمشي يمشي على شعره. هيا bien تفرج على الاولاد راك تعرف souvenir ك. قول حاجة هذا تروح لهيه، هذه الفيديو يروح لهيه. معليش هاك normal هاك نقول لهم صح. هي ايوا souvenir اخويا اي والله العظيم. كاين زيت زيتونه. كاين كلش. هاي زيت زيتونه حره اخويا. شحال لتر؟ برك 50 تاع العماده. هاي عادل. هاي شوف شي حاجة اخرى remarqu يتها. روح تشوف شوف كلش ارواح منها. ها قول لي كاين تاع المفاتح تاع التير. المفاتح هنا. شحال المفتاح هذا؟ 20 برك. هاي شوف السلعة كاين كلش. هاو هذا كاتربيلار ماركة. شحال هذا؟ بعيد. ها شوف يدي شوف بعيد بعيد. ها كل واحد وش القرية. هاني ندير ان شاء الله. كانك هاي عطاوها 12. شوف حاجة، شوف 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 عادل روح مليان كذا عفسه اللي هي راه نعدها لك. شوف هذه antiquité، هذه قديمة خلاص. شوف شوف واش بدك؟ ها واش رايك؟ شوف شوف. ولا commande. la commande تاعو تخش هنا. شحال عطاوك هذا؟ ما تجيش. شحال عطاوك؟ 200. والله affaire عبا. 69. هذا normalement souvenir، هذا souvenir، هذا يتخبى، هذا normalement يتحط هذا في واحد متحف ويتخبى. ça fait plaisir صح. ويمشي. حتى كون ما يمشيش مليح 200 mille عطاوه 200 بلاش. هذا كي كانت الدنيا عزيزه، كانت الدنيا ملاحة. دركا بلازما وما عم بديرش ولا عادل. والله وقت البركة. وقت البركة والله. وقت تحطوا في بيت traditionnel يجي. يجي. وحتى السخان يسخن في الدار. شوف اش كان والله صح. grinding روح سنة سنة. يا صح. هاي تخش من داخل la commande، هاي بلاصتها. قالوا لي شوفاج انا. كيلو فرن. ها والبلازما، ها شفتي الجيل الجديد يعرف غير هذا البلازما. 200,000 برك عطاوك. شحال طالب انت؟ 650. من الاخر نجيب له من الاخر، انا ما نحبش خرا نحكي خرا. اسمع انا من الاخر احكي لي برك. هاي المولين تحب تصيد ولا هنا والله غير souvenir والله. اسمع عنا حتى كان كيري متنقل. شوف لنا ها كان كيري متنقل اروح. وينو؟ ياك تشوف حتى الريداوات، كاين ريداوات. شوف ريداوات، شوف هاي الاولاد هاي. كلش ها الدنيا ملاحة سوا. دور عندنا كل شيء، كل خير. دور شوف هذه كلش كلش كلش. وكل يوم تلقى حاجة متنوعة on dirait différent هنا. كلش كلش. اروح نزيد النصبه تاع بوراك وسي عند خونا عثمان باشا. كاين الكاطو. كي رحت انا بحلم وما حبش يحلم. لا عندك خويا عثمان الله صور لنا الدنيا هنا، الله يبارك ما شاء الله. وديما البوراك بقوة. meilleur بوراك عند خويا عثمان هنا. شو la qualité و la quantité، كاين fruits de mer، كاين viande hachée، كاين thon. ها حتى كي يشوفوها ليه هذوما دوك يموتوا بالفرحه. ça va bien. عند خويا عثمان غير الخويات لنا بلاص دارهم. هاو زيت زيتونه، ها شو قلت زيت زيتونه، الزيت ها نضيف خلاها. تشوفوا في اليوتيوب في التيك توك. هاو زيت نظيف. ها نظيف نظيف عثمان نظيف. هاك شبك سمعتي قباحه ما كاين والو. والو والو. يقول لك انا بيسبك، ما سمعتها؟ انا وين كنا هنا؟ اسمع اخي كنا في النصب، في النصب لداخل والله السباله. الناس تحترم اخويا، هي ربي يعاونك. هاو زيت، هاو زيت نظيف. ادخل زيت. ها يا خويا دورة خفيفة في بلاص دارهم هنا في الرحبة. شو الخدمة صحيحة، حاب ديما نقولها شوف الخدمة الأولين صحاح هذه، مش كيما تاع دركا. زايد هاي هاو الصيد شوية voilà عند حيبي بوبا. شوف خويا حاجة ممو فشفش ولدك يا ولدي عند صاحبي بوبا. ها بوبا صاحبي بعد عندنا هيا هضروا هيا. بوبا صاحبي غير جديد مع بوبا غلطه لا تفشفيش عامل حالها قال. غير تفشفيش يا مراد. دير لنا فكرة. ها مراد وسيم معنا من هنا. ها يا غير نوفو عند مراد. هيا هاي الاولاد ما تحكيش تحكي وحدها. عند مراد غلطه لا عند مراد. شوف الاولاد او عامر ما نسيتك يعني. يا اخي الاولاد دايما عامر ملاحة لاباس مريقله عامرة. الحمد لله والله الحمد لله. يا جد عندك مبروك. الراجل معاك صاحبنا ولد الصغير يضحك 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 شوية الصغير يضحك له اخويا ما يحبش بابك ديما يضحك. الله يسلمك. ما يتفرجوكم partout. اسمع الفيديو يتفرجوه partout ان شاء الله، ولاد عنابه ولاد الجزائر في الغربة. ربي يبارك فيك. الله يسلمك ربي يحفظك. الله يبارك فيك. كيلفين كلاين. نعطيه la marque كيلفين كلاين كيما يحب هو. زيد غير ال TPH قال. هي يا حبيبي. وين رايح يا بوبا؟ عليه تبين نهضروا ما نعرفوش. كل يتفرجوا كل. سلمنا عليهم كل. هي. شوف انا ليتيان واحد. عندنا السلعة صغيرة. حلو الفراش. وعادل وينك؟ ادخل. اليوم الحال مليحة. شوف جيري كيفاش تبدل، بدلوها mais ما كاينش مشكل، كاين هاك تشوف la preuve. Les casquettes لهنا هاي الاولاد. دير الممو في الكاسكيتات شوف. هاك كاين ديور، قولها قولي له كاين ديور. كاين ديور وغوتشي وإيدن بارك. إيدن بارك. زيد وش الاخرى؟ هاي ما صورنيش. ما صورتك. ما صورتك. صاي. هاي نمشي هاي. قاشيره زيد دخلوا كمية هادية روح منا. دولة خفيفة لهنا نكملوها 5 دقائق. لا الاولاد normal، شوف كاين حتى اسمع راك شوف تاع الاولاد لهنا. تاع les bébés enfants كبار عجايز كبار صغار. قد العمر هذا اخويا؟ قدا؟ 3 سنين. مزيانه. هي ربي يعاونك خويا. اني جاي يا حما. اني جاي. ادخل من هنا في النص، روح ندخلوا لداخل هكا من هنا. ادخل من هنا. لا لاباس يا هاي يا اخوانا الولاد واش عندك لهنا؟ هاي احكي لنا شوية سلعه. اضحك هاي. لا فيستا منها. او فيستا ويضحك الله يبارك، تلقاه عندهم لي مليار ما يرقدوش. شو الضحكة من القلب والله تعجبني يا اخي. قول عندهم دراهم كن هك والله ما يضحكوا. شوف الله يبارك، ربي يعطيك خويا. شو الصوالي في حله اخي يسكروا ثم les milliardaires ثم اخر الزمان. Poste ربي يجيب لك قسم صعيبين. تاع Poste هذا كاين كلش كيما راه غلطانة. طلع معليش normal، احنا كل نصوروا بعضانا يا normal والله والو. غلطانة اخويا. خاف تليفون عم يسوموا كيفاش تبيعوا وتشريوا وين نعرفوا. معليش قداه. وين التليفون اللي قلت لي قلت بكي تزيد في بركة. هاي سموا بعضاكم هاي كيفاش تشريوا وتبيعوا. ما بينيش قداه صواردك انا ماشي معيش خفيفة. احنا بدي نكسب مش ودي قلت لك اخويا انا. هضروا ما نعرفش. احكي كيفاش تبيعوا وتشريوا. قلت لك اخويا اعطيني 5 وديها شنو. هاي شنو قالوا 5 هاي. باعوا روح ولا مازال؟ هاي قداه انت قول سومتك اخويا. قلت له انا قول لي قداه خالص شمعي شمه خفيفة. يا ودي ما عطوني 4.5. نحي النص. ثم 4 ما درنا والو. ما تسرحش ما تبيعش. والله ما درنا والو. شحال طالب من الاخر؟ قلت له اعطيني 5 انا. انت شحال طالب انت؟ 4.5. يقسموها وبرك. انا نحكم فيها هاي مشي هاي. معليش اخويا هو بدا السيد اعطيني 4.5 وراهي عشتك ثاني. C'est bon مشات البيعة. C'est bon قسمنا c'est bon مشات البيعة 4.5. 4.5 كيف تزيد تقسم؟ سامحني في ساعة هو قال لي 4 وانا قلت له 5 اعطيني 4.5 روح اديها تليفون. فضل الفيديو هيا مشات البيعة ولا لا؟ هيا مشات عليكم هيا c'est bon مبروك عليك. هما ديما شمه خفيفة. هيا 4.5 قلنا ماشي يمشي برك. قلت له هو مش حاب يمشي 4.5 مشي c'est bon. او يخمم مشات. هاي مشات البيعة هي الاولاد. اسمع انا بعنا وشرينا c'est bon عندكم l'affaire. وقفنا لهم وراحوا باعوا وشرينا. لازم تلقى الحل. قال لك النبي صلى الله عليه وسلم شو يقول؟ رحم الله امرأ سمحا اذا باع وسمحا اذا اشترى. يكون واحد souple في البيع والشراء. هكذا هذا هو ال message تاع حديث تاع النبي صلى الله عليه وسلم. كي تبيع تكون ترحم خوك فهمت؟ تكون انت راضي راضي والناس كلها راضية. ها يا خونا عاد ونبعثوا لخونا تاع كندا. قلت شكون؟ منير قول له اخويا وجاك الفيديو يا منير هضرتي وغير غدوه انا نجي ونروح وكل ري فيليب نصوروا لك الدار ونصوروا لك الدنيا كامل. متهني خلاص هاي تجيك. هي يعطيك الصحة اخويا. هاي في الامان صح. يعيشك يا وليدي.